السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله راكم بخير ومهنيين، وهذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. كما راكم تشوفوا جيتكم بتحلية تاع جوز الهند، تجي كريمية وتجي خفيفة وبنينة وبمقادير جد بسيطة. المقادير كالتالي: عندنا لتر تاع حليب، في هاد لتر تاع حليب نحطو 4 ملاعق نتاع نشا اللي هو مايزينا، ونحطو 4 ملاعق نتاع سكر، ونحطو 4 ملاعق نتاع noix de coco. نخلطوهم ونحطوهم على نار متوسطة حتى يتكاثف هذاك الخليط. كما راكم تشوفوا في القوام غادي نزيدو ملعقة صغيرة نتاع la vanille، وملعقة كبيرة نتاع مارغرين، و50 غرام نتاع شوكولا بيضاء. نخلطو كاع هاد المكونات حتى يذوبونا في هذيك الكريمة. مباشرة نحطوهم في أكواب التقديم ونخلوها حتى تبرد مليح، ومن بعد نزينوها. فيما يخص التزيين، درت تزيين بسيط، شوية تاع جوز الهند من فوق، واللي عندها شوية تاع pistache ولا شوية تاع كاوكاو محمص ومرحي يزيد يزينها على هذه الطريقة. هذا هو الشكل النهائي. تجي القوام تاعها كريمي وتجي بنينه. لعشاق جوز الهند رايح تعجبهم هذه التحلية. على كل حال وصلنا الى نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.